لتشوفي. Happy birthday to you. عيد ميلادي. Birthday to you. عيد ميلادي يا جماعة. Happy birthday to مين سمير؟ سوار عيد ميلادها؟ عن جد؟ بالله جد؟ حضرتك ايه عيد زواجنا. هدول اولاد مين؟ حياتك ما تذكرته العاشر. هذا اليوبيل شو اليوبيل؟ الفضي شو بسموه؟ نسيان عيد زواج. شايفه؟ شايفه؟ ليش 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 امتى تذكروا ولا مرة؟ والله ما هيك هي متفاجئة على اساس يعني سوار بيشنشلها بالهدايا. انت بتعرف شو بدها؟ بدنا نحتفل بعيد خطبتنا قال، وكتب كتابنا، وكتب كتاب المحكمة. انتبه، يعني الخطبة لحال، وكتب كتاب الشيخ لحال، وتبع المحكمة لحال. ثلاث تواريخ عاملة، ثلاث تواريخ. حاجتك حاجتك خاف الله. واول مرة التقينا. شو قد هو هيك؟ انا بالقصة كلها علي، علي انت ايش فيني؟ كلها علي صار القضية انا ما قد لي. حسابك بعدين في ضيوف. انا بقول هو نحن عنا إيه. كتب كتاب شيخ إيه. اللي تزوجنا فيه وكتب إيه. كتاب محكمة. الله يهدينا الشيخ. فهو لا بيحتفل بهذا ولا بيحتفل بهذا، لما بيجي عيد كتب كتاب الشيخ بقول له اليوم عيد زواجنا، بيقول لي لا انا بعترف على كتب كتاب المحكمة. لما بيجي كتب كتاب المحكمة بقول له اليوم عيد زواجنا، بيقول لي لا شو دخل نحن تزوجنا. انت بتصدق؟ انا ايه بيصدق طبعا بصدق. والله تحت الضغط، ليك الضغط من هون ومن هون بده يصدق. ايه بده يصدق، شو بده؟ امري لله يعني. ليش انت هيك؟ اليوم انا انسان سيء ظالم. اليوم 18 قلت لحالي تفاجأت، هو بعد بكره عيد زواجنا، معك يومين مهلة، يومين، هذا عيد زواجنا يا العاشر. تجيب كيلوين ذهب. معك يومين، يا بتروح تجيب قطعة ذهب ما تكبرها كثير يعني ماشي هالقد، ولا نازل الذهب. مشكلة انا كنت مفكر اخذ لي كم قطعة بيعهم والله من دار على شوية مصاري. يعني انا هيك كنت عم فكر هلا بصراحة يعني. بتروح بتجيب قطعة ماشي مشان ها بفكر يعني بفكر كمل 10 سنين تانيات. والله يا عمر انا مهلع ما فيني اخلصك بهي، الموضوع كبر. انت هلا تخليت عني هيك؟ كبر. وين صاحبي واخي وحزام الظهر ومدري شو؟ انا هلا حكيت كلمتين قال حسابك بعدين ضيوف هون. فرشت يعني، فرشت ما معك جويزه او شغله تمرقت زدت لي اياها. فرشت على الدينار. مقطش مقطش لون. كله يتسجل. كله مقيد. لك انت شو بدك؟ انت strawberry هاي. شو بدك؟ هلا سويت لهم بوب كورن. بدك هيك chocolate cake؟ okay. بوب كورن شافت هذا واجى. يلا صحة وعوافي. لك حبيبتي كنوز الدنيا ما بتغنيني عنك، وهدايا الدنيا وما بتتقلي بالذهب، وانا بفرش لك ذهب وايه ايه مع موسيقى حزينة بالله. وانا يعني انا كل كل ما كل كل مالي الك، وكل ما املك ولا املك الك. عمر هاد كان ممكن يمشي حاله قبل ال10 سنين. ايه عرفت؟ هلا صار لنا 10 سنين ما عاد يمشي حاله هالحكي ابدا. انت شو عم تستعمل كذبه هالايام؟ شو عم تستعمل كذبه كشه؟ تفضلي خير. عندي اياكي بالدنيا. صبر حالك. ايه ولا شيء. انا عم بفكر بشيء اكبر. حلو. اصبري علي شوي. حلو حبيبتي. ايه قيمتك مو بالذهب. حبيبي هذا جد قيمتك سجلوا على اكبر اكبر من الذهب بكثير. الماس مثلا، علاقتنا لا تقدر. معك حق، معك حق. اسمع. ايه. اكبر من الذهب. بدي الماس، انا مين قال لك بدي؟ لا لا مخبي لك شيء، مو هيك قلت لها انت مخبي لك شيء؟ ايه مخبي لك شيء واصبري علي. كمل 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 مع موسيقى تايتانيك. تايتانيك هربان. تايتانيك هربان. يسلم الايدين. انا مصدق بس شوفي الباقي يعني. يسلم الايدين. بس لا جيهان عامله باستا وهي وهي، يسلم هالايدين. عم نمزح طبعا يا جماعه، عم نمزح. الله يسلم هالايدين حبيبه قلبي. يعطيكي الف عافية، يعطيكي الف عافية. يسلم هالايدين. شوف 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 الاولاد، شوف تقولي مجوعينهم يعني. شايفين اكل بالبيت. والله انا كمان صرت. ايه، كل الاولاد هيك لما بيطلعوا برا البيت بيفضحونا. عن جد، سلم هالايدين، بيتكم عامر يا رب. هذا كيك نحن جايبينه لكم نحتفل فيكم. انتوا يعني شايفه؟ انت ونور نحتفل فيكم انا وسوار، قررنا على طول. ايه. يعني مو بالضرورة بس بالمناسبات. ماشي okay، عيد زواجنا يلي والله بعد بكره. عن جد؟ ايه والله عيد هو نحن تعالوا لكم يا جماعة لحصه، نحن عنا عيدين زواج، عيد زواج الشيخ وعيد زواج والله صرت حدا ما دري فيها. لك هي القصة صار لك بيجي عيد زواج الشيخ بقول له عمر اليوم عيد زواجنا، بيقول لي لا انا بعترف على عيد زواج المحكمة. بيجي عيد زواج المحكمة بقول له اليوم عمر عيد زواجنا، بيقول لي لا انا بعترف على عيد هذا زواج الشيخ. يعني ما في ولا مرة. وهلا صار العاشر، فبدك تحتفل، يعني بدك تحتفل. على عيني. إن قلت ايه. شايفه المفاجآت؟ شايفه المفاجآت اللي عامل لك اياها؟ فاجأتك ما لا دريانة. احساسي انت وذاتي. الرجال الرجال لبعضها. عمر بس.